السلام عليكم، مرحبا بكم جميعا في قناتي. نتمنى لكم راكم بخير، بصحة جيدة. انا والله ça va الحمد لله. اليوم عندي لكم vlog جديد في مدينة الجسور المعلقة قسنطينة. ان شاء الله هذا ال vlog ينال يعجبكم، يعجبوا ال vlog ما عليه غير partager مع اصدقائه، خلينا اعجاب وتعليق. هيا معنا. والله ما شاء الله على الكيف، صح منظر على الكيف. اليوم تما يجي ال vlog مليح، عينينا اختي قاعدة تصور، ان شاء الله ينال يعجب. شي القوطره هنا قاعدة تحرك شوي شوي، الجو مليح على الكيف. والله ما شاء الله جو مشمس. طلع شوية للبلاد، بعد هذا نروحوا قنطرة الفوق. واش الحاجة اللي remarqué ش هنا في قسنطينه تسمى في البلاد قلت لكم، في les arcades، في les arcades تسمى منظمين على شي هنا على شي عسكري، تسمى دايرين متشرميهم normalement، تسمى خدم هما باين دايرين متشرميهم تسمى على الكيف. شي واحد هنايا ما متشغلينش فيهم حاجة، خلاف نظافة ما عليهاش، تسمى الدور à l'aise. حنا شوية في البلاد نطلعوا الكونطرا الفوق، نزيدو نكمل لكم ان شاء الله. حنا من الكونطرا الكونطرا حاجة اللي عجبتني سميها مليحة، كاين الحركة فيها قسنطينه، نشاط، ناس رايحة جاية فهمتي، الخدمة مليحة والله ما شاء الله. وزاد حاجة خلاف مشكورين كي راوني نصور ولا ندير فيديو، واحد يحصر واحد يسنك حتى تشفط les photos، والله حاجة كما نقولوا تفرح صح. الحمد لله يا ربي. بقينا نطلعوا هنا الكونطراز، نديروا فيها تصاور، نديروا فيها شوية فيديوهات. انا ما نكذبش عليكم الصراحة، تاع العلو ما نحملش العلو بزاف، تاع نشوفك قدام ما نحملش لا واحد يطلع فوق الحوايج هادو، والله ما نحمل خلاص خلاص. صح ما شاء الله جو على الكيف، شميسه الحمد لله يا ربي. Plusieurs fois نجي قسنطينة، مش خطرة وما زوز، وما نطلعش هنا. ديما نقول نسر هذا وما طلعتش ليه. اليوم كنت بربي، كنت مع نينا. ان شاء الله يعجبكم les vidéos تاعي، شبعت عليا ضحك. قال لي كيفاش خاف من العلو. هاي النسر، انا لا غالب العلو نخاف منه، الضحكة ولا ريحه. نادي فوطو مليح. جولة ان شاء الله تعجبكم. حاتوني راني في الريتاج مول. والله ما قلت لكم رايح، ما قيتش اللي رايحة عليا. بالك هنا les magasins ما كاينش، ما نقاش الله. حاتوني والله تاع لاجيداس غادي عند واحد في بكيره ما قيتش، وكانوا في الريتاج. ان شاء الله نلقى الحاجة المليحه. قلت لكم منظمة الله يبارك. يا بعد هنايا منظمة كيما سكيكدا وش بصح تغيضك عمرك توصلنا كيما هكذا، فيه كل شيء، تلقى فيه كل شيء. وحاجه خلاف تخص حديقة حيوانات، حديقة تسلية و parc كيما هكذا. Normalement سكيكدا normalement فيه هذه هما والله الله يبارك منظمة. هذه اسمها في النوفل، وبين الريتاج كاين في النوفل. والحمد لله يا ربي، ربي يعاون الجميع. ربي ان شاء الله حنا زاد نطيحوا في عباد يخدموا الولايات تاعنا ان شاء الله يا ربي. يكملوا معاي بعد كي نفطروا نتغدى. جات راني في حال. جديدة مع الريتاج بالسيف. المهم الحمد لله كي عايش كنعبد شيا ناكلو شوية وبعد عاد نروحو ان شاء الله. المهم شكرا لينا بزاف بزاف. يجي اليوم فيديو مليح، تصور لينا فيديو يجي نعمروها شوية وبعد نحكمو في السندين. انا عيانين ميتين خلاص. غداكم جوني فضيت رايحين لسانتيفي دوك نركبو ان شاء الله نوصلو بخير وعلى خير ان شاء الله يا ربي. الحمد لله يا ربي غاشوني وصلت درك لسكيكدا. انا كي نوصل لسكيكدا نفرح، لا غالب هكذا افضل ولاية بالنسبة ليا. واحد كي يوصل ولايته يرشح دوك نروح للدار. الحمد لله يا ربي غاشوني وصلت للدار. ان شاء الله ال vlog تاع اليوم ينال اعجابكم ودعموني فيه ان شاء الله يا ربي. غاتيوني عيان قد كي راني في حاله درك نروح واحد يدوش يصلي يتعشى وينعس. غدوه ان شاء الله نمونطي الفيديو. اختي راهي مشكورة بزاف بزاف. انا كي تصورني نينا اختي الحمد لله يا ربي نفرح ويجي على بالي ال vlog على الكيف. ربي يحفظها ان شاء الله وراهي مشكورة. واللي عنده اي واحد شوف عنده اختو ولا خوه يتهلا فيه يتهلا فيه يتهلا فيه ولا يتهلا فيه، هم يدوموا لكم وتلقاو خوتكم ووالديكم زاد تهلاو فيهم، ربي يحفظهم لكم ان شاء الله. واش راح نقول لكم، ما شاء الله والله عقبت journée مليحة، قسمتينا تحسنت وداروا فيها قدان حاجة مليحة. نتمناو زاد الولاية تاعنا تتحسن ويشوفوا الشباب ويشوفوا الولاية هذه من اغنى الولايات اللي كاينه في l'Algérie. ان شاء الله ديروا لنا des projets. انا pour moi كون جيت انا مسؤول ولا عندي كلمة هكذا نقدر يسمعوا لي، نقول لهم ديروا لنا مركز تجاري خص في سكيكدا، مركز تجاري كبير وحديقه حيوانات وحديقه تسلية تاع الاطفال، فيها كل شيء، كل الالعاب منها فيها. هذه توفر مناصب شغل للشباب يخدموا، وزيد مليحة تدخل دراهم فيها. سكيكدا كبيرة ما شاء الله. انا والله pour moi زرت قدها ولاية، صح اغلبية الولايات، كامل الولايات مش الاغلبيه، كامل الولايات مليح فيها مناظر طبيعية ومن بلايص مليح ما شاء الله. بصح انا كي ندخل برك، كي ندخل نكون في بلاصة في ولاية، ندخل سكيكدا، سكيكدا ترحب بكم، نفرح ونرتاح. انا هكذا يا بعد بلاصة فيها البحر نرتاح له، وافضل ولاية بالنسبة لي سكيكدا. انا كي نروح للبحر نرتاح moralement، الحمد لله يا رب. عندنا والله فيها كل شيء، كل شيء. ان شاء الله يجي نهار مسؤول يخدم الولاية هذه، وان شاء الله ونا في الشباب راه مهمش بزاف بزاف تاع الولاية هذه. ولاية عندها دراهم وشي مهمش، الشباب شي مهمش. ان شاء الله يشوفوا للشباب، وان شاء الله ونا في الولاية، ان شاء الله ونا في الولاية، ان شاء الله ونا في الولاية. ولا رحت لقسنطينه حتى تغير منها، شغل مركز تجاري مدايرين لهم على كيف، الناس رايحة جاية، فهمتيوني، ترامواي ماشي كدا هابطين، تسمى على الكيف. تفرح وتفرح تشوف كدا حوايج وشوية غير زاده على الولايات ياك. انا ما نكذبش عليكم، من غير على الولايات، يعني ماذا بيا الولايات هنا من احسن الولايات سكيكدا، وديما سكيكدا وديما فانتيا، ديما شبيبة سكيكدا، زاد الفريق تاعنا NHBS. المهم خوتي نقول لكم تهلاو في روحكم، والتقانا في vlog خلاف او فيديو خلاف ان شاء الله. ان شاء الله نكون على حسن الظن تاعكم، ان شاء الله les vidéos تاعي يعجبوكم. وما تنساوش من فضلكم الاشتراك بالقناة، تفعيل الجرس يصلكم كل جديد، خليوا لي تعليق يعجب على الفيديو. نقول لكم ملتقانا في فيديو خلاف، السلام عليكم، bye bye.